السلام عليكم حبابي، حبابي ترحموا مسكينة على كاتيا، الله يرحمها. كاتيا مقلشة والله ماتت مسكينة، ربي يرحمها، ادعوا بالرحمة. لا عندها دوكا في السبيطار. انا عزيزو عزيزو. الله يرحمها خوتي. ادعوا بالرحمة مسكينة. ماذا بيكم لو بدا يطلق فيديو تاعها كيما طاحت في الدار ينحيه ينحيه. نحيوه. ماشي مليح، ولادي يموت موت والله. الفيديو ينحيوه l'équipe. نحو والله ما مليح وهكا مانيش انا choquée كي ماتت مسكينه والله ما امنت. سعاد جماعه signalez وين تلقاو فيديو تاعها. خاتم ما والو. السلام عليكم حبابي، حبابي ترحموا مسكينة على كاتيا، الله يرحمها. كاتيا مقلشة والله ماتت مسكينة، ربي يرحمها، ادعوا بالرحمة. لا عندها دوكا في السبيطار. انا عزيزو عزيزو. الله يرحمها خوتي. ادعوا بالرحمة مسكينة. ماذا بيكم لو بدا يطلق فيديو تاعها كيما طاحت في الدار ينحيه ينحيه. نحيوه. ماشي مليح، ولادي يموت موت والله. الفيديو ينحيوه l'équipe. نحو والله ما مليح وهكا مانيش انا choquée كي ماتت مسكينه والله ما امنت. سعاد جماعه signalez وين تلقاو فيديو تاعها. خاتم ما والو.